Welcome شباب، صاحبي رجعنا لكم في réaction جديدة. بيت بوي حلو يرجع لنا بعد ما نعرفش، بعد نهارين apparemment 3 ايام، حاجة كيما هكا. يرجع لنا ب diss track صاحبي البسيكو ام اللي اسمه بسيكو شيت. بيت بوي المرة هذه حاسو متحلف باش يرجعنا على diss track متاع بسيكو ويم. حتى حد مش حتى حد، نصور فما برشا ما عجبهمش ال diss track نتاع بسيكو ام Storytelling. Donc خويا، let's see what bad boy is gonna say, so let's go, let's get it, yeah. Bad boy حلو بسيكو shit. بسيكونات تجيب الوين كتشوف تجري صبت تراكو في تواليت، كل تخنزيحة يخرج منها زوز ريمات، يعمل بيهم زوز ميمات. Oui. مشيت، اقسم بالله ولا خشمي مشى. بسيكونات تجيب الوين كرشو تجري صبت. بسيكو ناس جاب الويه، جاب الويه. بسيكونات تجيب الوين كرشو تجري صبت تراكو في تواليت، كل تخنزيحة يخرج منها زوز. كرشو تجري صبت راكو في تواليت. بينا من الاول صاحبي بيران ماشيين لل storytelling. ريمات كرشو تجري صبت تراكو في تواليت، كل تخنزيحة يخرج منها زوز ريمات. كل خنزيقة يخرج منها زوز ريمات، ايه. يعمل بيهم زوز ميمات. كان عادي ربي راكم في حيدان. بسيكو ديت بسيكو مش بويت، كان جرست نحي البار شوف خطاب. بسيكوات كان فلست تعمل سيت متاع قمار. بسيكو بيت بسيكو خريا بسيكو بسيكو شيت بسيكو وين بسيكو مات بسيكو كليتو خرج عظم بسيكو ليت بسيكو نوك جيب قداش من بسيكو زيت كي سليمان عندي فرش للمرضى. بسيكو بيت عم بال توا نفضلك للي نرد بسيكو فات، واي بسيكو جيبو نجيبو من البسيكو ليت. شنو ما عادش دراسة. شدهالو على بسيكو توا، مشي فيه ماشي نتاع بسيكو. فات واي بسيكو جيبو نجيبو من البسيكو ليت. شنو ما عادش دراسة نفس تو وليت اقرانا في القصص تو قولي نهرب ولا نشد نفس تو. شنو ما عادش دراسة، نسمع فيك نعم دين عمري. برا صاحبي. وليت اقرانا في القصص تو. قال له ما عادش دراسة نص وليت تقرانا في القصص تو. براي قاعد يتقبح فيه، راه اللي مش فاهم قاعد يقشتل فيه على storytelling، فهمت؟ قولي نهرب ولا نشد نفس تو وليت فيها خرا ما عادش بس تو ظهر لي نفس راو قلت له اطلع خطوه بص بص. وليت فيها خرا ما عادش بس تو ويحكي له حشت لي في الكعلوسه. وليت فيها خرا ما عادش بس تو ظهر لي نفس راو قلت له اطلع خطوه بص بص هيعمل تتنشر عدوى امسي قصرية عمل كعلوسه تو وليت فتوى قبل ما تحكي حاجه عند الحاج تذكر اقضي غطوه جبت مطوه رعش له مورالو ثيقته في روحه على روحه بالرسمي منتل موسيقته ما تنفرش على ريحته مبيكته ريحه تحقيقته خريه مش في ساقه الخريه حاططها في خليقته جنيكته حتى تطلع لليكتو. بسيكو you have no idea who you speaking to, you freaking fool. بعد diss track هذاك ناوي تمشي لليفربول عنده مستقبل بناك يمكن في اولمبيك قعفور ظهر فيك مهبول حلقه خشينه. ممكن في اولمبيك قعفور. باهي باهي باهي، مش اولمبيك قعفور اسمها حاسين قعفور هذه بنت ولد خالي صح، ولد خالي ولد خالتي، خالتي تعيش ثم. ليفربول عنده مستقبل بناك يمكن في اولمبيك قعفور ظهر فيك مهبول حلقه خشينه مع جعفور نهايته ياسر حسينه قريب يشنطي كي قدور ناقص نقصد ربي طول اما كانوا فيك من توا الناس على الجيم مش باش تقول البيت طلع حجار ولا بسيكو في محكوم. اوه قالوا كانوا فيك من توا العباد باش تقول على الجيم معناها تقولوا سيك ومصتونا وفيه البيف هانو قال لك ايش باش نوفيك من توا. بيتول اما كانوا فيك من توا الناس على الجيم مش باش تقول البيت طلع حجار ولا بسيكو في محجور. اوه البيت طلع حجار اما بسيكو وفيه محجور. من توا الناس على الجيم مش باش تقول البيت طلع حجار ولا بسيكو في محجور. هم الجوت واللي ضربتك بيه بعرور انت بسطتك. معذور، رابك جبتو في shopping، اما king كيما علي وسط ال ring. رابك جبتو في shopping، هو قاعد يرجع له على storytelling. كل ذيك كلها ماشي لل storytelling، storytelling استغلها باد بوي بالقدا، استغلها، شاف العباد ما عجبتهاش وكذا، استغلها باللي هو كان معناها diss track ساخر، لكن النوع الساخر لازم يكون فيه برشا ضحك، فهمت؟ هازو trolling، فهمت؟ انت بصدق ومعذور، رابك جبتو في shopping، اما king كيما علي وسط ال ring. خرية متاع hip hop وانت خرية متاع streaming، انا خرية متاع الراب وانت خرية متاع gaming، انت اولك. وي عبدو قال له خويا ماني خرية، استعرف، قال ما تقولوش راني خرية باد بوي، فهمت؟ اما trolling trolling، قالوا انا خرية متاع الراب وانت خرية متاع ال gaming وكذا و stream كم هو اللي بسيكوين بعيد عن الراب وكل شيء هك. المفيد نهاني في الراب وانت صاحبي يبقى في ال gaming وال streaming. في The Lord of the Rings خرج له جن exorcist، وانت خرية متاع gaming، انت orc فولك في The Lord of the Rings. Of The Lord of the Rings. اللي ما يعرفش، وانا نقول الراس هذيا وين شفته، هو مش راس، شفت هذيا في اللي تبع Lord of the Rings، سيد الخواتيم، حصيل معروف صاحبي، série تاع افلام برجولية كاسحة على الاخر صاحبي. شو اسمه، الملك سارون ولا شو اسمه ذي، الحصيل الملك متاع الظلام وكل شيء ذي، هما كل البشر والجن وكلهم حابين يتحدوا باش يغلبوا الملك كذايا متاع اللي هو متاع الوحوش وكذا كل شيء، اللي هو ذي حتى اللي عنده الراس هذا، فهمت؟ وجبد له قالوا كيما الملك متاع Lord of the Rings. خرج له جن exorcism conjuring surgery، تتخدر للي مخك يعمل ping، I'm shooting، شد صحن كمل ال shooting. بسيكو بام كرتوشه في راسك، بسيكو دام you fan سمعوا اخبارك بلسانك في بسيكو فام. حما بيا ما ماذا بيا نرد بسيكو مان في مسرح الجريمه عادي يمشي. حما به اما به نرد بسيكو مان. ترى نكمل ال shooting، بسيكو بام كرتوشه في راسك، بسيكو دام you fan سمعوا اخبارك بلسانك في بسيكو فام. حما بيا ما ماذا بيا نرد بسيكو مان في مسرح الجريمه عادي يمشي بسيكو سين، مش مشكلتي share و j'aime. في المسرح الجريمه عادي يمشي بسيكو سين عارفين. بيا نرد بسيكو مان في مسرح الجريمة عادي يمشي بسيكو سين، مش مشكلتي share و j'aime ولا انت شكون. بسيكو سكر باب الدار حلي هوي في البركون، سربي في الكيمياوي ثاني اكسيد الكربون، عنده لحية كحلة وبيضة حاجة تشبه للراكون، ليجي ارنب لا فكرون. حاجة تشبه للراكون، جبد له الشيب اللي فيه لحيته صاحبي، كلها باش يجينا راهو الشيب صاحبي في اللحية وفي الشعر وما فما عادها مشكل. ثاني اكسيد الكربون، عنده لحية كحلة وبيضه حاجة تشبه للراكون، ليجي ارنب لا فكرون. ندريسي في جروي بيك انتو بخراه للي خرج تيتر خروي، خيب من بصصتو track في بالي يطلق في الخروي، اللي ما يلقاهاش معايا يولي عبد عزيز العروي، عندي لغة تروي. اللي ما يلقاهاش معايا يولي عزيز، يلعبها لي عزيز العروي. comme quoi storytelling، باقي في storytelling، كيفاش حما غراب قاعد يحكي في حكاية على storytelling، قالوا لي هي معناها بيت بوي اللي يشوف فيها اللي هي حاجة ضعيفة على الاخر عملتها انت، فهمت؟ قاعد يتمقعر له عليها، فهمت؟ في بالي يطلق في الخروي، اللي ما يلقاهاش معايا يولي عبد عزيز العروي، عندي لغة تروي وعندي لغة قبيحة، في بالك تترولي واللي عملته اسمه فضيحة، توا نبنن بيك ماشي في بالك درجيحة. في بالك تترولي واللي عملته راهو فضيحة. فضيحة، في بالك تترولي واللي عملته اسمه فضيحة، توا نبنن بيك ماشي في بالك درجيحة، الناس هربت منك خاطر انت فيك الريحة، تاكل مشتق بلا الطيحة، تريحة تجيك خفيفة، دغدغ لك ال pussy بسيكو تهدى تجيك خفيفة، انت good bitch تش تفلح بس مش شريفة، نخليها لك واسعة وعريضة قبل ما نخليها لك واسعة وعريضة. خليها لك واسعة وعريضة قبل ما نخليها لك، كيفاش خليها لك واسعة وعريضة قبل ما نخليها لك واسعة وعريضة؟ ممستو يا خويا ممستو ولا قضية ياسر. خليها لك واسعة وعريضة قبل ما نخليها لك واسعة وعريضة. نعمل بيك تعريفة شربك خالص سيدي بيه، سلم على الحاج انتي فازد يا جميل، سمرتك وانتي تاخدي قلت له صبري مش طويل، يا اخي عطاك حاجة بنينة باش تعدي بيها الليل، انتي نات نزيد بهيم خاصيتي قنفلك، كلام اللي عندي كنود شوف ريميتو كاش تخنفرك، مشي شي رندف عفشة عادي حتى العفشة تدنفرك، مول كله ماكل الخرية اللي جبد له قال له مشيت على باد بوي على بسيكوين، قال له في storytelling قال له مشيت الرندف. على اساس هو خرج في date مع واحدة وحسيت وجبد له، قال له كي شمت الريحة نتاع الكالوس كذا كل شيء هربت عليه، قال له وي حق ريحتك. كيش تخنفرك شيشي رندف عفشه عادي حتى العفشه تدنفرك. ما الكل وماك الخريه اللي في منظرك. قول لي وين نصنفك، حطك في من بلاصة ترمى كيفك انت بس تخرج من البصاصه. زايد نعصر مخي نعبي ورقة من الكراسه. هاو بسيكو عمل كعلوصه الناس يشوفوا فيها فازه. برا عارس كلام زازه عينك على الحليله. تراكو normalement يهبط في قصريه كبيره. هز يشوف يديه ما قعدت له حتى حيله. خلو زوز طحانه والكعلوصه في المنديله. Oh shit، بسيكو سربي فيك ما مس في حديثه. Oh shit، كل diss track يهبط بازي غيظو. لو bro مشيتو الناس الكل ولات تعيفو. توا ولا يحب يخرج زبي مسخ كيفو. في ال niveau ونزيدو خاطر نعرف نيتو. قلت كلمة زايدة باش ما يقولش لي دريسيتو. تراكو ما سمعتوش ما دوبا ما شميتو. عرفتك جيت تصب يا اخي غلطت مشيت خريتو. عرفت مشيت تصب ويا اخي مشيت خريت. اوه صاحبي لعب له على storytelling. شميتو عرفتك جيت تصب يا اخي غلطت مشيت خريتو. ال beat حلو. بي بي تحسهم عملوا ترتيحة تو، فهمت؟ ما نعرفش، تحسهم عملوا ترتيحة متاع الله أعلم. تصور مازال بيفيشيا قالك مازال هو بسيكو ام قالك مازال، فهمت؟ بسيكو ام قالك مازال خويا، قالك مازال هذايا شوية troll. به به بيت بوي لعب له، هبط له على ال trolling برشا عباد ما عجبتهاش. نتصورش والله ايش باش نقول. باهي باهي باهي، هذه مش قوي برشا. باهي الفازة فيه كيما في بيرانا حلوين وكل شيء. storytelling يعني عجبتني برشا، انا الحق نعطيها 7، فهمت؟ حتى ذي نعطيه 7 على بسيكوشيت، يمكن 8 شوي خاطر فيه ما بدلش فيه ستيلو برشا كل شيء كيما ما عمل بسيكو ام. donc شباب ما تنسوش تخلونا الراي نتاعكم انتم بالكومنتاريات، وما تنسوش ال like وال share وال subscribe، و see ya in the next reaction.